اذا انت انسانه مربيه وما تقدريش تردي الكلمة كي يعطوها لك في وجه الناس اللي راهم يمدوا لك الكلام، اذا انت انسانه حشامه وانسانه نيه واللي جاي يمد لك الكلام، ولا عندك انسانه كل ما تلقاك في الجماعة ترمي لك الكلام باش تطيح من قيمتك وتهبط لك ال moral وتخليك تصكي كما يقولوا في بلاصتك. اذا انت انسانه ما تقدريش تواجهي الناس اللي راهم يمدوا لك الكلام وتبردي كامل واش كاين في قلبك. ارواحي ليا اليوم، جيت كيما نقول لك نقرصك وننبهك ونصير لك كامل المحازم اللي راهم مرخيين. السلام عليكم غالياتي زيناتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومرحبا بكم في دارنا. درت لكم جولة في بيتنا ووريت لكم بيتنا. واول حاجة واهم حاجة، ما كاش وحده جيل التسعينات ولا جيل الثمانينات ما كبرناش على les bibliothèques. خياتي يقولوا لي راكم ملاح لاباس، راه عجبكم المحتوى. حتى انا بدوري نشكركم على دعمكم وعلى تعليقاتكم الشابين، هما اللي يخليوني نجي نمد لكم اكثر واكثر. اليوم واحد الموضوع نار، موضوع شوفي ينوضك من بلاصتك ويستفك ويرجعك مستفه. خياتي جيت نوري لكم دارنا لا علينا ومن بعد نكمل لكم الروتين تاعي. المهم الا كنتي جديدة معايا ولا كان لاق بك المحتوى اكيد ديري لي j'aime، ديري لي commentaire الشباب، خلي لي رايك وخليوا لي اهم شيء اشتراك وتفعيل زر الجرس هكذا باش تكبر قناتنا ونقعدوا دائما نستفادوا من بعضنا بعض. واهم شيء اني انا جيت ننصح كل وحده مازالت تخمم بواحد العقلية. OK، العقلية تاع الوحدة اللي تكون ساكته كي يمدوا لها الكلام. انيش نقول لك قباحي، مانيش نقول لك شاطي وعاطي وسط الجمايع. ارواحي نعلمك كيفاش تردي حقك واعتبارك وتديري قيمة لروحك في وسط كامل عديانك، في وسط كامل هذوك الناس اللي دايرين بك ويحبوا يحطموك، في وسط هذيك المخلوقه اللي كل ما تشوفك تحب ترمي لك الكلام، في وسط هذيك المخلوقه اللي مدلدله وما باقي والو منها كل ما تشوفك تحضري في وسط الجماعة، كل ما تتلاقاو مناسبة ما تصيب تحطك، ما تصيب تحطمك، ما تصيب تمدلك الكلام، تهضري كلمة لو كان تصيب تطيح بيك وتستهزأ بيك وتمدلك هذيك الحاجة ما جاتك الشابة، لا لا ماهيش تاع l'âge تاعك، لا لا ذيك، لا لا ولادك دايرين هاك، لا لا. ارواحي ليا اليوم، ارواحي هنا اليوم حسابك عندي. اختي شوفي كاينه التربية بجيه، حطي تربيتك بجيه وحط. شوفي بات تقولي لي راكي تردي عليها، انه لما تردي على انسانه كيما هكا تكون وقحه وتكون تحب تحط لك من قيمتك، نقول لها يا حبيبتي هذه ما يسموهاش قلة تربيه، اني ندافع على روحي، نعرف النوع ولا الاسلوب اللي رد بيه على الناس اللي من هذا النوع اللي ما يحشموش ويحبوا يحطوا لي من قيمتي. اكيد انا نروح مستيكيه كي نخرج، كي نعرف باللي راح نتلاقى مع الناس المحرحرين مني، نستيكي كاع واش كاين، نجبد حوايجي وندير التنسيق. ولا كنتي ما تعرفيش التنسيقات اتعلمي تنسقي حوايجك، رتبي روحك بالحاجة الموجودة، وندير دورو على دورو، ونلبس الحاجة اللي بالطبع كي تجيني المناسبة، ونحرحر عدياني ونخليهم يموتوا ويتغزلوا. اول حاجة باش تقيمي روحك، parce que الانسان باش يقيم روحه، باش يقيموه الناس لازم يقيم روحه، هكا متفاهمين عليها. اول حاجة البسي وستيكي، la deuxième امشي لي برتب، troisième حجابك وصاكك وخمارك خليهم اخر حطه، خليهم برتب كما قال لك واحد كي يشوفوك من لبستك تباني كيفاش دايرة. وزيد ثالث حاجة ولا رابع حاجة واهم حاجة، كي تكوني وسط الجماعة هضري غير بالعقل، انتكي خليهم يموتوا. تبدلت، تعلمت تهدر، ايه تعلمت موتو. كي تهضر لك هذيك اللي موالفه ولا مولات دعوتك اللي حابة تمد لك الكلام، اللي موالفه تمد لك الكلام، déjà كي تشوفك الفك تاعها التحتاني يهبط، فمها الجهة التحتانيه تهبط، كي تشوفك هكا وتحب تهبط لك من المعنويات، واش تردي عليها اختي؟ الاولى قيمتي روحك. باش يقيموك الناس تقيمي روحك، قيمتيها باللبسه، بالاتيكيت، تتمشي بالطبع، تاكلي بالطبع، وزيد تقتليهم بالهضره غير بالعقل والسمع اكثر من اللي تهضري تكوني وسط الجماعة، حتى مع هذيك اللي ميته منك سمعيها وخليها تكو علاه هذيك تحب تسمعك بزاف. يبا لا انا ما نعطيهاش كامل الفرصة، اهضري انت واش كي حابة تهضري وانايا نميز مليح باش نرجع لك الهضرة. كي تهضر لك اش كلمة اللي تضر لك قلبك، روحي دوكا هنا نتعلموا فن الرد بالبارد. قولي لها كي تقول لك حاجة مثلا هذيك الحاجة مي جايتك شابه ولا كذا وكذا، قولها واش قصدك من هذا الكلام هكذا وسط الجماعة، parce que على بالكم خياتي هذاك اللي راه يستفز فيك وهذيك الانسانة اللي تستفز فيك في وسط الجماعة ولا تمد لك كلمة اللي تحب تحشمك بها، هي تهضرها لك كيما نقولوا من تحت لتحت وتخليك انتيا تبداي تغلي، ونهار اللي تحمقك bien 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 وتحبي انت تجي تردي لها، لو كان ما تردي لهاش بحكمه وما تردي لهاش بفن الرد كيما نقولوا البارد اللي انتيا تفاجئيها وتتنرفزي وتردي لها باسلوب كيما نقولوا تماما عكس واش راح نحكي لك انا، تولي انتيا متقلقه وتهضري معاها بنرفزه هكا. هي كي هضرتها لك غير بينك وبينها، وهي وانت دوكا لما تجاوبيها وتتقلقي وتتنرفي عليها وبالك تولي تخبطي وتزربطي وتنوضي من بلاصتك وما تشربيش قهوتك وتبداي تهضري مع بنت خالتها ولا وحده اخرى تقولها شوفي واش قالت لي، عباك بلي تباني انت اللي ماكيش مليحة. mais non، انا ما نعطيكش كامل الفرصة حبيبه قلبي، non انا ما نخليكش تفرجي فيا الناس، نهضرها لك. بالعكس نهار اللي تهضرها لك هكذا انت علي صوتك قدام الناس وقولها واش تقصدي بكلامك، ولا قالت لك قصدت غير ذيك وذيك، لا قولي لها فهميني واش قصدتي من كلامك، parce que الا راكي قصدك انا ما نعرفش نلبس ولا انني لابسه على حسب l'âge تاعي، ولا كان زعما هكا la couleur ما خرجت شابه على شعرك، ماهيش مواتيات لك وجهك، قولي لها هاي la mode، انتيا ما تعرفيش في la mode، ما زلتي بالك ما لحقتكش la mode انتيا، هاي هذه هي les tendances. هضري وهضري غير بالعقل وهضري بكل ثقة، عبالكم باللي ثما وين تزيدي تقتليها، ثما وين تجيها الضربة القاضية. المهم خياتي اذا كنتو مهتمين بمواضيع كيما هاك اللي يردوا لك اعتبارك ويعلموك انك ديري قيمة لعمرك، قيمي روحك اول حاجة، يقيمك 1000 عبد فايت عليك، parce que اذا طيحتي انتي بروحك وكنتي تهضري بطريقة عشوائية تتنرفزي كي يهضروا معاك، بالعكس لما وحده تنرفزك انتي تتعاملي بكل هدوء وتعاملي بكل حكمه وتردي لها غير بالعقل وتردي لها بحكمه وذكاء، راح اكيد تفاجئيهم وتزيد قيمتك عندهم و en même temps تحرحري. ها هذا واش رانا حابين، مولاس دعوتك ما راحش يكون لها كامل داله معاك. المهم حبيبات قلبي وغالياتي وزيناتي، ان شاء الله تكون وصلتك الفكرة كيفاش تقيمي روحك وكيفاش تردي بالبارد على اعدائك، لانه اكيد لو كان انت ما كنتيش ناجحة واكيد انت لو كان ما كنتيش top وكنتي fort ما كاش لي غير منك، وهذاك اللي يهدر فيك ولا يحب يطيحك وسط الجماعة حقي وعلمي وتاكدي انه ميت منك وميت من الحاجة اللي راهي عندك وما راهش عنده، ومن الحاجة اللي راكي واصله ليها انتيا وهو ما وصلش ليها، يبا يحب يحطمك لانه مريض نفسي، حاجة ما عندوش حاب ينحيها لك حتى انت. المهم حبيباتي وغالياتي، الله يكون نالت اعجابك هذه الهمسه، وما تنساوش تخلوا لي j'aime. وراني درت لكم قلت لكم جولة في دارنا ودرت معكم شوية قريوش شهيتكم في الجنة، انا نديرو على وقفه يجيني ساهل حبيبات قلبي، من ذاك نفرحوا وليداتنا ما نخلوهمش يتشهاو في حوايج الناس، دائما نفرحوا وليداتنا وربي يقدرنا ويرزقنا من حيث لا نحتسب، وكل وحده فيكم ان شاء الله ربي يفرحها قريبا يا رب العالمين. قولوا كامل امين parce que راني دعيتها لكم من قلبي. وهذه هي حبيبتي، اذا كنتوا جدد في القناة ماذا بكم حبيباتي فرحوني باشتراك وفعلوا زر الجرس باش كي ندير لكم همسات اخرى اكيد راح يلحقكم كل ما هو جديد. ولا عندكم اقتراحات باش نهضر لكم على اي مواضيع خليوا لي في les commentaires. هذه هي حبيباتي، اتهلاو لي بالبزاف في رواحكم، مع السلامة ودمتي متالقه وقيمي نفسك. يلا.